خرجوا هذه النتائج، وانا احترم الديمقراطية بهذه النتائج، وانا اهنئ الفريق اللي نجح، وتنطلب الله ينجح في المهام ديالو من اجل انقاذ الرجاء. وانا التجربة ديالي المتواضعة رهن اشارة هاد الناس الا بغوها. لا، ما صراحة من خلال نقاشي، من خلال اعطاء البرنامج المنخرطين، ما كنتش متوقعه، ولكن عادي، لانه يمكن الامور تعملات في الكولسه داخل القاعه. Mais هذه كلها تدافعات معقوله، يعني من كل واحد يقدر يغير رايه واحترم الراي ديالو، فهمتي؟ هذه امور عادية لان هذه الديمقراطيه، لان الانتخابات راه ما فيهاش القسمة على جوج، اما واحد رابح وواحد خاسر، quelle que soit النتيجه، اما ب1-0 ولا ب10-0. ما عندناش مشكل في هذه الامور بقد ما عندنا بانه فريق يلعب، خصنا حنا نأيدوه ونفرحوا به باش يخرج الفرقه، لان من ينجحوا هنأتهم وتكلمت معاهم وقلت لهم غدا خصكم نبداو نخدموا، لان الرجاء مقبله على استحقاقات والظرفيه صعيبه. هذا راه تكليف اكثر ما هو تشريف، لان باش تاخذ الرجاء في هذه الظرفيه. وهذه باش نقول للاخوان الرجاويين، خصهم يهنئوا لا سعيد حسبان لا سمعان بودريقه على le courage ديالهم، على ال courage باش يدخلوا يترشحوا في هذا الظرف بالذات. شكرا، شكرا.